عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 876 وعنوان هو الأولويات في الصدقة الفردية وفي الصدقة الرسمية. يعني إيه الأولويات؟ يقول سبحانه وتعالى: يسألك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. ما تفعل من خير ربنا عالم به. ربنا عالم بالظبط بقى أنت بتختار إيه. يعني بمعنى دلوقتي ان انت اولا الوالدين دول مقدمين، مفيش حد ينافسهم، عشان كده البدء بهم في الوالدين. المشكله بقى في الاقربين. آه ممكن يكون في واحد قريب ويتيم. ربنا لا يفك رقبة او طعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقرب. يعني واحد يتيم وقريب، ده بيقدم على القريب اللي مش يتيم. واحد قريب ومسكين، ده مصيبة سودة بقى. واحد جائع وقريبك، ده يقدم. إذا بقى احنا عندنا هنا نوع من أنواع النظر الواجب، لأن ربنا وما تفعله من خير فإن الله به عليم. ليس من الخير على الإطلاق إن أنت تعطي كل شيء لواحد قريب لك، لكن في واحد تاني أحق منه، واحد تاني يتيم، واحد تاني جائع. فأنت تيجي تدي بقى القريب اللي هو يعني مترفه شوية، وتنسى المسكين القريب او اليتيم القريب. لا، اليتيم القريب اولى. وبعدين برضو مش بس مجرد الاعطاء، مجرد بقى ما تعطيه، انت بتعطيه قد ايه. يعني لما تيجي تساوي بين واحد قريب عادي وبين واحد قريب يتيم، لا، انت كده انت لا تفعله خيرا بهذا. حين تساوي بين قريب مسكين جائع وبين قريب لمجرد ان هو قريب وممكن حتى يكون معاه فلوس، أنت بذلك لا تفعل خيرا. إذا بقى فينا موضوعات أولويات، وهذه الأولويات أنت الذي تقوم بها، وأنت تتقي ربك جل وعلا. وأنت عارف بقى أنت بتفضل ده عن ده في إيه، ودافع عن ده في إيه. يجي واحد قريب وبيجوز بنته ومش حيلته حاجة، أو قريب ومريض وعايز علاج، فأنت تسويه بواحد قريب ليس مريضا وليس في حالة يعني ضرورة، فأنت بذلك لا تفعله خيرا. إذا وما تفعله من خير فإن الله به عليم. ده هو الميزان اللي هو أنت يعني تقوم به في موضوع التفاضل والأولويات. مين قبل مين، مين بعد مين، إلى آخره. وفي كل الأشياء أنت تراعي ربك جل وعلا. صفو الله، أنت تتقي ربك جل وعلا. أنت تعلم أن ربك جل وعلا مطلع عليك، وأنك أنت حين تعطي لا تعطي لرغبة في نفسك. مش شرط انت بتحب ده او بتكره ده او بتستخف دم ده او بتستثقل دم ده، لا، انت بتعطي كي ترضي ربك جل وعلا، لكي تبتغي مرضاته جل وعلا. ونشوف بالظبط ان هو الاحق، ان هو الاحق. طبعا قلنا ان الوالدين دول مش في معهم حد، يعني هم مضمونين نمرة واحد في كل حاجة. لكن بعد كده الأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، ده اللي بقى اللي هو إيه، يكون بينهم وبعض تفاضل. في مش إن أنت ما تديش حد منهم، لا، يعني في مقدار ما تعطي. ده بالنسبة للصدقة الفردية التطوعية. لكن في الصدقة الرسمية أيضا الذي يعني تقدمه للدولة، برضو ممكن الدولة بقى في البيانات بتاعتها والإحصاءات بتاعتها بتنسى واحد فقير، إنما صدقات الفقراء والمساكين ومعهم مؤلفة قلوبهم في الرقاب والغارمين وفي سبيل الله. ممكن تنسى واحد هنا واحد هنا، فأنت يعني وأنت بتبص كده بتلاقي واحد فقير هو مش من ضمن الناس اللي موجودين عندك في الصدقة التطوعية. الصدقة التطوعية مش فيها فقراء، الصدقة التطوعية فيها الوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. لكن أنت لقيت واحد فقير وفاتته إحصاءات الدولة ومش مسجل، أو كان غني وبعدين بعد كده يعني وقع في مطب الفقر ولسه ما تسجلش، أنت بذلك يعني تقوم بذلك الصادق، انك انت تصلح هذا الموقف، بانك انت تقدم له من الصدقه الفرديه بتاعتك. وانت بذلك طبعا
تعلم أن الله سبحانه وتعالى مطلع عليك. برضو بالنسبة لحكاية السائل والمحروم، في واحد سائل وهو متسول يعني محترف للتسول، وفي واحد كما قلنا واحد يعني لا يسأل الناس إلحافا، لكن هو حاله يقول إن هو كذا كذا كذا. وده مش من ضمن الأولويات الموجودة في الصدقة الفردية التطوعية. لكن أنت في حكاية السائل والمحروم أنت هناك مرونة تتعامل بها مع هذا السائل، إذا كان سائلا يعني حاله ينبئ عن احتياجه وعن حرمانه، راجل موظف محترم ومرتبه لا يكفيه وبنته عايزة تتجوز، أو واحد ساكن في شقة والعمارة بدها تقع وهينقل، واحد كذا، ناس إيواء في خيم الإيواء، ناس كذا ناس كذا. أنت بهذا يعني لابد أن تراعي الحاجات، وأن تتقدم بالعطاء ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. وفي كل ده أنت يعني تكون تقيا بقدر ما تراعي هذه الأولويات في السرقة الفردية أو في السرقة الرسمية. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم حصاد قرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.